الدولة الظالمة، هاد الدولة الظالمة، بغيتي حقك جريمة، بغيتي حقك جريمة، هاد الدولة الظالمة، هاد الدولة الظالمة، بنادم ما عنده قيمة، بنادم ما عنده قيمة، بغيتي حقك جريمة، بغيتي حقك جريمة، ولادهم فينا هما، ولادهم فينا هما، واشنطن وروما، واشنطن وروما، ولادنا فينا هما، ولادنا فينا هما، عكاش وراس الحومة، عكاش وراس الحومة، ولادهم فينا هما، ولادهم فينا هما، ولادهم فينا هما، ولادهم فينا هما، واشنطن وروما، واشنطن وروما، ولادنا فينا هما، ولادنا فينا هما، عكاش وراس الحومة، عكاش وراس الحومة، على جينا واحتجينا، على جينا واحتجينا، المعيشة غالية علينا، والمعيشة غالية علينا، على جينا واحتجينا، على جينا واحتجينا، الخضرة غالية علينا، الخضرة غالية علينا، على جينا واحتجينا، على جينا واحتجينا، المعيشة غالية علينا، المعيشة غالية علينا، على جينا واحتجينا، على جينا واحتجينا، على البصلة غالية علينا، على جينا واحتجينا، على جينا واحتجينا، على القفة غالية علينا، على القفة غالية علينا، جوج بحورة والفوسفات، جوج بحورة والفوسفات، عايشين تحت الصباط، عايشين تحت الصباط، جوج بحورة والفوسفات، جوج بحورة والفوسفات، عايشين تحت الصباط، عايشين تحت الصباط، عاش الشعب، عاش الشعب، عاش الشعب، عاش الشعب، اللي قلت اقولوا طحن امو، طحن امو مغربي، طحن امو، بغى الكرامة، طحن امو، بغى الحرية، طحن امو، بغى الصحة، طحن امو، بغى التعليم، طحن امو، بغى الكرامة، طحن امو، هذا مغربي، طحن امو، بغى الناس، طحن امو، هذا مغربي، طحن امو، بغى الحرية، طحن امو، هذا مغرب الطاحونة، هذا مغرب طاحونة، سالوا منا، لماذا القمعية؟ سير بحالك، اخنا سير بحالك، المغرب ماشي ديالك، واخنا ماشي ديالك، واخنا سير بحالك، واخنا ماشي ديالك، واخنا سير بحالك، واخنا سير ارحل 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 ارحل. اللي داروا رئيس الحكومة انا البلاد خسرات، كون بقينا غير حنا بوحدنا غادي نقادوا البلاد. التزوير والفساد من بن كيران، عندكم تحام بن كيران مزيان، خائب خائن كذاب، انت هو مول المشكل اللي خليتينا في هاد الازمة. كتحاربوا غير المتجولين، هذا كيبيع بطيشه برا، هذا كيبيع، ماكم مشيتوا الادارات جينا واحتجينا، الفساد الاداري والرشوه والمحسوبيه، غالية علينا، لا والو، احتجينا، جينا واحتجينا، على جينا واحتجينا، بن كيران هو مول المشكل. فين بغينا نمشيو؟ خلونا كنا ومنا، حنا كنموتو كنموتو، الشباب كيموت، الشعب المغربي كيموت، كيموت الشعب المغربي، ومتنا وبزاف علينا وبركة علينا، بركة علينا وجنا ومنا، الفقير ما بقاش يعيش في هاد البلاد. وحنا مغاربة عندهم تاريخ، قد لكم الكراسة، قد لكم البيروات، قد لكم الطوموبيلات، وليتو كتعايروا الشعب، تقولوا مراض. حنا مراض، حنا بزاف عليكم باش نكونوا مراض. حنا مغاربة احرار. فاطمة اش بتقولي للحكومة اليوم؟ الحكومة ارحل خنوش، قلتها. ارحل من مورا، ارحل، ها ارحل، ارحل، ما بقيناش بغيناك، ارحل. وتتقولوا لنا حنا مرض، الشعب مريض، هادو مرض هادو. تبارك الله تبارك الله تبارك الله على شعب، تبارك الله شحال زوينين وليداتي. باغا التغيير، هادشي راه ما كيفرقش. من نهار جاو هاد الناس صدعونا بدماغنا، طيبوا لنا قلوبنا. حنا تعتقلنا على راس الحكومة، هاد الدولة مافيا، شعلوا فينا العافية، شعلوا فينا العافية، شعلوا فينا النار، شعلوا فينا النار، ونار الاسعار، ونار الاسعار، وشعلوا فينا النار، وشعلوا فينا النار، اخر حاجة شريتها جات عالي، ونار الاسعار، وهي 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 وهي، وهاد الدولة مافيا، هاد الدولة مافيا، هاد الدولة الظالمة، هاد الدولة الظالمة، بنادم ما عنده قيمة، عليا الناس كيشكيو عليا، بغيتي حقك جريمة، بغيتي حقك جريمة، هاد الدولة الظالمة، البيض غالي، بنادم ما عنده قيمة، بنادم ما عنده قيمة، عيقو عيقو مطيشة 260 ريال، اللوبيا اللوبيا 700 ريال، البارح 700 لا 700. المغرب طاحونا، باش كنطالبوا حنا، ارحل ولا حوله، اللي معاه برا، حنا كيقولوا لك هبال، حنا مسطين، حنا خصنا، حنا مرض، حنا تبارك الله. شوف الزين، شوف المغاربة الزين. ها شنو قال هذا الكلام هذا في الشعب المغربي؟ قالوا رئيس مجلس النواب، قال لك حنا مرضين، واحد قال لك هاشتاغ مصنوع، علاش جينا واحتجينا، سبحان الله سبحان الله سبحان الله الشفرة، سبحان الله الخونة. علاش جينا واحتجينا، علاش جينا واحتجينا، ومحاربة الفساد في الإدارة. واحد ما قاريش عنده ابتدائي ثاني وكيقمع فيك تيزيدو عليك. الشباب عندهم الدكتورة، عندهم الماستر، عندهم الإجازة، قارين. الشباب ولادنا قريناهم وضحينا عليهم. إلا كانوا غادي الدراري غيمشيو يبقاو الشكارة وما ما يقراوش. المدرسة ما عندنا ما نديرو بها، الإدارة ما عندنا ما نديرو بها. السلام عليكم، نجيب حال كيتخلصوا على ظهرنا الخدامين، كيبدلوا في الطوموبيلات. ورا لينا شوفوها هنا حدا امي فاطمة وتيتبدلوا في الطوموبيلات. السلام عليكم. بسبب هذه الوقفة ديال الوقفة اللي جينا هنا احتجاجا على غلاء الاسعار الذي يكتوي به الشعب المغربي فقير، الطبقة الفقيرة، الطبقة المتوسطة التي سحقتها هذه الاسعار التي يعني تجاوزت الحد، يعني كما تنقولوا حنا حد الاجرة وحد المعيشة يعني ديال المواطن المغربي. وتنجيو تنقولوا ان النار الاسعار تكتوي الشعب، واذا اكتوى الشعب فاحذروا من ثورة الفقراء، احذروا من ثورة الجياع. لا لغلاء الاسعار، على الحكومة ان تجد الحل او ان ترحل. على الحكومة المغربية ان تجد الحل او ان ترحل. على الحكومة المغربية ان لا تتنصل من مسؤولياتها اتجاه هذا الغلاء الفاحش. ولدينا اسوة في الدول العالمية التي رعت هذه الغلاء ولجأت الى شعبها عن طريق التخفيض من الضرائب وعن طريق رفع الاجور حتى تتماشى الاجور مع غلاء المعيشة التي تعرفها عالميا. الان الحكومة لا يمكننا ان ننتظر شيئا من حكومة التجار، من الحكومة البزناجه الكبار، لن تنتظروا منهم شيء. حكومة تعمل على رفع ثروتها. رئيس الحكومة الان صار مصنف 14 عالميا من اثرياء العرب، والشعب يأكل ياكل بعضه البعض. النار، الاسعار تاكلنا. حنا موظفين والاجره ديالتنا تتجاوز 5000 درهم، ومع ذلك صرنا لا نكمل الشهر ديالنا الا عن طريق الاقتراض. عيب على الحكومة، ما بقيناش ننتظر الحكومة، ولينا ننتظر الملك البلاد ان يتدخل وان يحل هذا المشكل ديال هذه الازمة. انا كمواطن بلاش بلاش ويرجع عندنا دراري. انا استاذ وعندي اسرتي، السيمانة ما دخلت المطيشه للدار لانها غالية عليا، فكيف بالمياوم ومن ليس له عمل ومن ياخذ 3000 درهم واللي تياخذ 4000 درهم كيف سيعيش في هذا البلد؟ انا موظف ما دخلتش، انا موظف تنتغدى بالسباكيتي وتنتغدى بالزعبه هذه الايام. عيب وعار. كنتمناو من ان ملك البلاد يدخل ويحل لنا المشكل ديالنا في هذا غالبا الاسعار. صافي شكون اللي سال؟ المعيشة غالية علينا، المعيشة غالية علينا. خذ راحتك اخويا الله يعزك. اسمح لي انت اللي ديرونجيتك اخويا. انا تنكال نمشي نحمس العزيز عليا ما كاعش خويا الله يعزك. على جينا واحتجينا الحرية اللي بغينا، وعلى جينا واحتجينا. اخويا قهرونا في هذه البلاد، قهرونا شكوى الله بهم وصافي. هادشي ما نقولوا، لا حول ولا قوة الا بالله. احسن كلمة نقولوها هي هذه. كاين الضعفاء مسكين اخويا كنطالبوا بالحقوق ديالنا لهذا الشعب. هذه انت كتشوف كاين اللي عنده 4 الافراد في الدار ديالو، 5 الافراد، شنو غيلقى مسكين ما يوكلهم؟ مطيشه دايرة 12 درهم، البصله 12 درهم، كلشي غالي. عندي 3 جويجات اخويا، وليد وبنيته. ال salaire ما واصلش واحد 3000 درهم في الشهر، شنو والكرا والماء والضو بزاف ديال المشاكل اخويا. لا حول ولا، الله ياخذ فيهم الحق اخويا. حكومة جديدة، بغينا حكومة جديدة. هاد الحكومة واخا نبغيو نقولوا يتصلحوا ولا كذا، لا، حكومة جديدة. كنطلبوا من جلاله الملك يدير لنا شي حل، يشوف هاد الشعب ديالو. شكرا لك. السلام عليكم خويا. اليوم حنا خارجين، حنا وليداتنا، انا خارجه انا وليداتي، تقهرت، المعيشة غلات بزاف، الخضرة اللي كنعيشوا منها حنا كدراوش، مطيشه والبصله والبيضة دارت 30 ريال. عباد الله راه عيب، حشومه، راه حنا تضرينا. واش نص تاع الزيت كنديروا به الشهر؟ راه حشومه. هاد الحكومة كنتمناو من سيدنا يتدخل ينظر لينا، راه حنا الشعب تقهرنا بزاف، تقهرنا لواحد الدرجة، الغلاء ضرب السقاف، الله ياخذ فيهم الحق. حنا ما كنقولوش لهم حيت هما ما حاسينش بالدرويش، هما كيمشيو لل supermarché كيتقداو، ما عارفينش الاسعار، ما عارفيناش، ولكن حنا ضرينا بزاف. غيتقداو كلشي كيجيهم حتى للدار، كيتقداو مالهم، وكلشي كيجيهم، كلشي كيجيهم، كلشي كيجيهم حتى للدار. دابا هما عارفين قال لك غينقصوا 3 دراهم، عارفين عارف 3 دراهم 4 دراهم، راه ما كيعرفوا كاع الدراهم هادوك. الله يخف فيهم الحق، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. السلام عليكم. يعني انت مرأة مغربية خرجتي اليوم؟ انا اليوم خرجت من القهرة، من الاسعار. اجي عندي، اجي عندي، عنده قيمة، عنده قيمة، الدولة الظالمة، سير خديش انا، سير خود ان شاء الله. اذا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة صوت العدل الاعزاء، ما زالت الوقفة مستمرة في هذه اللحظات. كيف ما كتلاحظوا معنا عدد كبير من المواطنين المطالبين بخفض ثمن الاسعار المواد الغذائية ومعظم المواد اللي كيستهلكها المواطن، كلشي غالي، كلشي تقهر. كيف ما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام عدد كبير من المواطنين المتجمهرين هنا بساحة ماريشال، وكذلك استنفار امني كبير مشاهدينا الكرام بجنبات وبهذا المكان المنظمة فيه هذه الساحة. هذه حكومة المجاعة، المغرب يعاني من المجاعة والتحقير. تفضل.